شنو اليوم؟ سوينا لكم تخفيض بمناسبة افتتاح فرع ليث العبيدي في الموصل. الأسعار القديمة كلها سافرت حجي، كلها راحت، أسعار جديدة جو البلا. شيخ العزيز شغل واطلع. هاي سيارة الدكتورة 100% حجي، T5 Evo، كلش حلو ما شاء الله. تعال شوف، حاجب LED، حساس امامي خلفي، light xenon LED. سيارة بها ضمان 6 سنوات، 6 سنوات. شوكت تمشي يا حجي؟ 6 سنوات. تضامن نفسك 6 اشهر، صح لو لا شيخي العزيز؟ تعال تعال داخل، جلد، شاشة digital، تخليها ال R، يطلع لك كاميرات 360، اربع كاميرات، بانوراما، بصمة تشغيل، تحكمات steering، hand brake، بصمة، drive mode، auto hold. 2024، اسود داخل رصاصي. سيارة كلش حلوة شيخ العزيز. تجي هنا الشركة، تريد تشوف مواصفات اكثر، باوع، 195 horse power، 285 نيوتن متر، الجير مالتها DCT. كلش حلو حجي، هاي تفاصيل كامل، لا تدوخ ولا ابد. 2024، full مواصفات شيخ العزيز، ننطي لك اياها هديه. هاي back light LED. سيارة الدكتورة هاي، 100% دكتورة. 27 مليون و500 شامل لوحات المرورية شيخ العزيز، 6 سنوات ضمان، تتوكل، full مواصفات وعالية وصفر كيلومتر، مرقمة جاهزة، شاملة اللوحات.